السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. هذه الفيديو اللي وعدتكم بها دونك كنت حطيت ديجا لا فيديو افيك لو بلان دامورتيسمون مود كونستان. هاد لا فيديو غادي تكون ديدي لو مود ديغريسيف، يكون فيها ان شاء الله دو زيكزارسيس. Donc, la qaïda li andi hiya le taux d'amortissement dégressif. Donc, le taux d'amortissement dégressif est égal au taux constant fois un coefficient. Hadak le taux constant, شفنا كيفاش كنحسبوه. Donc, c'est 100 sur n. 100 على n ou 100 على la durée de vie. كنضربوه في un coefficient باش كيعطينا un taux d'amortissement dégressif. Donc, le coefficient il dépend de la durée de vie. Il a quand عندي la durée entre 3 et 4 ans. Donc, 3-4 ans, غادي تكون عندي le coefficient de 1,5. 5-6 ans, le coefficient il est de 2. Plus de 6 ans, 3. خصنا نحفظوهم bien sûr parfois كيتعطاو في les exercices mais la plupart du temps ما كيكونوش donc خصنا نكونوا عارفينهم. Le premier exercice, je m'en t'attends. Donc, une entreprise a fait l'acquisition d'un matériel A le 12 janvier 2019 d'une valeur de 50 000 dirhams hors taxe. Hors taxe, c'est très bien. Il a quand TTC نرجعوها hors taxe. حيت l'amortissement ما كيتحسبش على une valeur TTC كيتحسب على hors taxe. Mode d'amortissement dégressif, durée de vie 5 ans. Travail à faire, présenter le plan d'amortissement dégressif. أول حاجة خصنا نعملو هي les calculs justificatifs. Comment on a calculé le taux dégressif. Donc le taux dégressif est égal au taux constant. كتبوها دائما ما نخسروا والو نصحح كنساعدو وكن جوستيفيو اي حاجة كتبناها. Donc le taux constant كنضربوه fois 2. علاش؟ حيت عندي la durée 5 donc عندنا 5 ou 6 كنضربو في 2. Donc 20% اللي هي 100 على 5 كيفاش حسبناها. Donc 100 على 5 fois 2 ça nous donne 40%. C'est bon, donc غادي ندوز نعمل le tableau ديالي. La première colonne c'est la date, deuxième colonne c'est la valeur nette d'amortissement début d'exercice. Après le taux كنعملوهم بجوج كنحطوا le taux constant et le taux dégressif. Pourquoi? Parce qu'on va comparer entre les deux taux et on va travailler avec le taux le plus grand. Donc نبقى ديما نحسب le constant ونحسب dégressif. غادي نشوفوا كيفاش كنحسبوهم وغنبقاو نقارنوا بيناتهم وكنضربوا ديما باش تحسبوا la dotation كنضربوا في le taux الكبير. Donc la dotation, le cumul d'amortissement est VNA fin. Donc, le 31-12-2019, l'immobilisation a parcouru un an. Je le début d'exercice. Donc, les mois. Ça va dire qu'on plus ou moins upset. Donc, 50% il y a la valeur d'entrée, il y avait un début. Le taux constant, شحال غادي يكون شحال باقي خصني يعني شحال durée de vie في الاول عام عندي 50% شريتها وشحال باقي باش دوزي هذه الميسيون 5 سنين. دونك 100 على 5 كتعطيني 20%. كنضربها في جوج كتعطيني ديغريسيف 40%. Donc, غادي نحتاج الكبير dégressif 50,000 fois 40%. هي la dotation كتعطيني 20,000. 50,000 fois 40% est égal à 20 000 dirhams. 20 000 dirhams هي هذيك. Donc, cumul d'amortissement 20 000. VN à fin c'est 50 000 moins 20 000 dirhams est égal à 30 000. VN à fin هي 50 000 moins 20 000. كنعملو VN à début moins la dotation. 30,000 ديك 30,000 فين افا هي اللي كترجع فين ا ديبي ديال ليكزارسيس سويفون كنهبطها. دونك 30,000 اللي كانت عندي فين افا كترجع فين ا ديبي ديال ليكزارسيس سويفون. عندي 2020 فين ا ديبي ديالو هي 30,000. عاوتاني كنجي نحسب التو كونستون 30,000 شحال باقي لي ديال السنوات تبقى لي هاد ليموبيليزاسيون قبل ما ترجع توتالمون امورتي باقي غدوز عندي 4 دونك كنعمل 100 على 4 تعطيني 25%. دونك هنايا 100 على 4. تو ديغريسيف كيبقى هو نفسه 40%. هنايا تو ديغريسيف ما غاديش يتبدل. تو كونستون اللي كنبقاو نعاودو نحسبوه كل مره على حساب شحال باقي لنا ديال السنوات وكنبقاو نقارنوه مع الديغريسيف. دونك الديغريسيف كامل تعمره 40%. 25% باقا صغير على 40%. كنخدمو توجور بلو تو الكبير 40%. دونك دوتاسيون ايغال 30,000 فين ا ديبي. ما كنرجعش نفي بحال كونستون كنرجعش نفي الاولانيه لا كنخدم عاوتاني فين ا ديبي ديكزارسيس. دونك 30,000 فوا 40% تعطيني 12,000 درهم. دونك كومول دامورتيسمون هو كومول العام اللي فات زائد دوتاسيون تاع هذا العام. دونك 20,000 زائد 12,000. 20,000 زائد 12,000 كتعطيني 32,000. فين افا هي فين ا ديبي موان دوتاسيون. فين ا ديبي موان دوتاسيون ماشي موان الكومول ماشي بحال الكونستان. فين ا ديبي موان دوتاسيون 30,000 ناقص 12,000 كتعطيني 18,000. هنا كملت العام الثاني. العام الثالث 18,000 اللي هي فين افان العام اللي فات كترجع فين ا ديبي د هذا العام.
18000 لو تو كونستون. كيفاش غنحسبوا؟ شحال باقي لي السنوات؟ 3 سنين. 100 على 3 كتعطيني 33.33، ما كتقدرش القسمه. دونك 33,33%. Le taux dégressif est 40%. Toujours هو le plus grand, on garde le dégressif. Donc 18000 fois 40%. تاتني 7200. Cumul d'amortissement. Cumul العام اللي فات 32000 نزيد عليه الدوتاسيون د هاد العام. 32000 زائد 7200 عطاتني 39200. 20 à fin, 20 à début moins dotation. 20 à début moins dotation. بقى نعاود هيدا تتحفظوها. Donc 18000 moins 7200 est égal à 10800. 10800 كتهبط لي 20 à début العام اللي ماجي. هنايا شحال باقي لي؟ باقي لي عامين. دونك 100 على 2 كتعطيني 50%. 50% كبيره على 40%. هنا كيتقلب لي لو طو. هنا كنسى ديك 40% صافي، ما كنبقاش كاع نكتب الطو ديكريسيف، كنبقى نحسب بالكونستان. دونك 10800 فوا 50% عطاتني 5400. 5400 زائد 39200 هي 44600. Donc 20 à fin, toujours غنعمل 20 à début moins dotation عطاتني 5400. دونك 10800 ناقص 5400 عطاتني 5400. 5400 بيان سور باقي لي عام واحد، دونك 100 على واحد هي 100%. 5400 فوا 100% تاتني 5400، وزيدت على الكيمول العام اللي فات لي 44600 وتاتني 50000. وبيان سور صافي ليموبيليزاسيون لي توتالمون امورتي سالينا السنوات ديالنا. دونك ضروري خص يخرج لينا لا ديرنيير كولون في الكيمول دامورتيسمون لا فالور دونطري اللي دخلت بها ليموبيليزاسيون اللي هي 50000. الا ما خرجتليش لي 50000 دونك عندي شي غلط، خصني نعاود نشوف فين غلطت في الطابلو. دونك 50000 وهنا خصني يخرج لي زيرو بيان سور. دونك عندي 20 ا ديبي موان دوتاسيون 5400 ناقص 5400 خرجت لي صفر بيان سور لان il est totalement amorti. ما بقاش عندها une valeur, donc la valeur nette d'amortissement est égale à 0. ندوزو l'exercice suivant. Donc l'exercice 2 عندي une entreprise, c'est le même exercice, donc غادي نبدلو la date. L'entreprise a fait l'acquisition d'un matériel A le 12/4/2019 d'une valeur de 50 000 dirhams hors taxe. Mode d'amortissement toujours dégressif, durée de vie 5 ans, travail à faire, présenter le plan d'amortissement dégressif. Donc عندي le plan d'amortissement غادي نبدا نعمرو بشويه بشويه، غادي نعمروه ensemble. دونك عندي في الاول 50000 هي لا في او، هي لا في ان ا ديبي. هنايا لو طو دامورتيسمون شحال باقي لي كونستون، شحال باقي لي ليموبيليزاسيون غتبقى عندي دوغي دو في ديالها 5 دونك لو طو كونستون غادي يكون 20%. لا دوتاسيون شنو غادي تكون عندي 50000 فوا لو طو اللي هو 40% فوا شحال العام الاولاني شحال دوزت عندي، شريتها في الموا 4 دونك دوزت عندي شهر 4 5 و6 و7 و8 و9 و10 و11 و12 هي 9 شهور. دونك فوا 9 على 12 est égal 15000 dirhams. Cumul d'amortissement donc هو 15000. 20 à fin شنو قلنا 20 à début 50000 ناقص دوتاسيون 15000 غتساوي لنا 39000. ندوزو العام اللي موراه كنهبطو 20 ا ديبي هي 20 ا فان العام اللي قبل اللي هي خرجتنا 35000. لو تو كونستون دابا شحال باقي لي، شحال باقي غدوز عندي ليموبيليزاسيون. ديجا نقصت 9 شهور، دوزت لي في العام 2019 9 شهور. شحال باقي عندي تكون توتالمون امورتي 4 سنين و3 شهور. دونك 100 على 4.25. كيفاش حسبت هذيك 0.25؟ 0.25 هي 3 على 12. 3 على 12 زائد 4 هي 4.25 غادي يعطيني واحد لو طو ديال 23.52%. طو ديغريسيف توجور 40%. دونك هنايا 23.52 باقي صغير على الطو ديغريسيف، دونك غادي نكملو بلو طو ديغريسيف. دوتاسيون غتكون كتساوي 20 ا ديبي 35000 فوا 40% تساوي لي 14000. زدت واحد زيرو دونك 14000. كومول بيان سور هو 15000 بلس لا دوتاسيون اللي خرجت لي 14000 غادي تعطيني 29000. 20 ا فان شنو هي 20 ا ديبي موان دوتاسيون 35000 ناقص 14000 كتساوي لي 21000.
نهبطوا ديك 21000 20 الديبي د العام اللي موراه، نعاودو نحسبوا لو طو. شحال باقي غدوز عندي؟ غدوز عندي 3 سنين و 3 شهور، دونك 100 على 3.25 كتساوي لي 30.76%. دونك توجور لو طو صغير، دونك غنكمل بالديغريسيف. 21000 فوا 40%، 8400. كومول دامورتيسمون كنشوف لي فوق منه ديال العام اللي فات ونزيد عليه ديال لا دوتاسيون اللي خرجت لي هذا العام. 29000 زائد 8400 هي 37400. 20 à fin هي 20 à début moins la dotation. 12600. 11000 ناقص 8400 12600. هبطوها نيشان 20 à début يعني موراه ونحسبو اونكار 100 على 2.25 هنايا كتساوي لي 44.44. المهم القسمه ما كتسالش، دونك كبير على 40%. هنايا غادي نبقاو نخدموا تقلب لو طو، هنايا غادي نبقاو نخدموا بلو طو كونستون شويه طابلو. دونك غنبقاو نخدموا بلو طو كونستون، خليو داك لو طو كيف ما هو في كالكولاتريس، لانه غيبقى بالفاصله ولا نقصنا له الفاصله دونك ما عملناش لاغوندي غادي خربقنا الحساب. دونك خليوه كيما هو في كالكولاتريس وغادي تضربوه في 12600 باش تخرج لكم لا دوتاج. غتجينا 5600. كومول دامورتيسمون ديال نشوف شنو قبل منه في لو طابلو. هادي كومول ديال العام اللي فات ونزيد لا دوتاسيون اللي حسبت دابا 5600 غتعطيني 43000. 20 à fin قلنا توجور 20 à début moins لا دوتاسيون. هي كاين هنايا واحد جوج طرق، يعني كاين نقدروا نكملوا الطابلو بواحد جوج طرق، يا نكملوا بالكونستون كيف ما هو اللي هو 44 نكملوا به ونخليو نحسبوا ديما ترجع عندي هاد الفين ادي بي بحال هي الفي او ونبقاو نحسبوا بها ونضربوها في 44 ونكملوا. سينو نبقاو نكملوا بنفس الطريقه، يعني نبقاو نشوفوا شحال باقي لي ونحسب. دونك انا غنكمل بالطريقه اللي بدينا بها من الاول، يعني نبقى نشوف كل مره شحال باقي لي وغنحسب لو طو جديد ونحسب به، نحسب على الفي ار. دونك 12600 ناقص 5600 هي هذيك 21 ديبي موا لا دوتاسيون. شحال غادي تعطينا؟ 12000 ناقص عطينا 7000. دونك غادي نهبطوا 7000 من هنايا. شحال باقي لي هنايا؟ دونك 100 على 1.25 غادي تعطيني لو طو ديال 80%. لو طو ديال 80%. دونك هنايا غادي نطلع شويه هادشي هكذا باش لو طابلو يبقى يبان. دونك 80%. اوكي دونك لو ديغريسي صافي كنساوه علينا بحال ما كاينش. دونك غنعمل 7000 فوا 80% كتعطيني 5600. 43000 لو كيمول العام اللي فات بلس 5600 دوتاسيون اللي خرجت لي كتعطيني 48600. تقدروا بيان سور تخرجوا التمرين عاد دوزو تشوفوا التصحيح باش تقارنوا الشيء اللي خرج لكم مع الكوريج. دونك هنايا توجور لا 20 à début moins la dotation est égale à 1400. نهبطوا 1400 هنايا غتردوا معايا شويه البال. هنا شحال باقي لنا؟ باقي لنا زيرو، باقي لنا غير الشهور، باقي لنا غير 3 شهور صافي راه دوزت. كان باقي لي عام و3 شهور، دابا هنايا العام مشى باقي لي غير 3 شهور. دونك 100 على 0.25 كيعطيني 400%. بتجي غريبه ولكن راه الحساب هو هذا كيخرج هو هذاك. دونك 1400 فوا 400% فوا 3 sur 12 est égal à 1400. بحال غنضرب في 100% يعني. دونك كتجيني الكيمول 48600 لحظه الحقيقه زائد 1400 est égal à 50000%. صافي هنايا نرتاح، خرجت لي 50000 سي بون. طابلو ديالي صحيح
معوض مزيان لي دوطاسيون هما هادوك الكوميل وحدك. هنايا غتجيني 1400 اللي هي بين الديبي موان لا دوطاسيون اللي هي 100 حتى هي 1400 وغيخرج لي الصفر. وهنايا صافي نقدر نقول الطابلو ديالي والنقطه ديالي وصلت لهم. دونك فوالا جيسبر ان الشرح ديال الطابلو دامورتيسمون ديغريسيف يكون زعما يكون وصلكم مزيان وفهمتوا. الا كان عندكم دي كيسيون نيزيتي با لي بوزي في لي كومونتير. ولا عجبتكم الفيديو ما تنساوش لايك وسبسكرايب ونتلاقاو في الفيديو اللي ماشي ان شاء الله. مع السلامه.